أعزائي، أهلا وسهلا. كيف عاملين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا مزيانين إن شاء الله. اليوم بغيت نتكلم لكم على واحد الحاجة ما عجبتنيش في الإصلاحات اللي كيعملوها في طنجة مدينتي. يعني إذا زاد الشيء عن حده انقلب إلى ضده. هي زعما مدينة مزيونة ومعدلة مزيان وكانت مزيانة، زادوا عليها شي إصلاحات ما شاء الله، بحال سور المعكازين اللي في الأول منين عاودوه بالإصلاح ما كانش هو هذاك، عاوتاني عاودوه مرة ثانية جا معاوض مزيان، يعني الناس عجبها. دابا جابو شي البولات كبارين، باش نقول لكم البوله يعني بحال واحد الكره ديال السيما، وعملوهم مسطرين مع تروطوار، حنا كنقولوا marchepied، مسطرين هيداك وكبارين. يعني الا بنادم مشى تطاح الله يحفظ عليهم، باش يرزي وجهو ويرزي ما عندي ما نقول لكم. زعما جاو يعني قباحين، خطر، اي واحد ممكن يطيح، لان في الحاشية التروطوار مسطرين بزاف وديك الكورات بالسيما قاصحين هيداك. يعني ما هادوك زعما جاوني غير واخا باش يعملوا ديكور باش يجي داكشي مزيون، ولكن لا، يعني خصنا نخمو في المصلحة د المرة هي الاولى. يا كيجوز الشارف، كيجوز الصغير، كيجوز الوليد، كيجوز بنادم ما كيشوفش. يعني هادوك جاوني ما تما منظر بنادم باش يقطع يصطم في حاشية التروطوار كاملة عامرة بديك الكواور بد السيما هيداك تقالين. جاوني فحال اللي حبسوا الطريق على الناس يجوزوا كيما بغاو، يعني يجوزوا بكامل الراحة ديالهم وكيما خصهم، يعني يدخلوا ما بين هادي وهادي وهادي وهادي. ما جاني داكشي زعما انا اخوتي ماشي هو هذاك. اي والله، لان هي مدينة غزاله ومعدله مزيان ومحتاج نزيدو شي حاجات، يعني بدعة وفي نفس الوقت خطر المرة. كاين شي رخام كيكون كيزلق، يعني هانتوما عارفينه بحال ال marmot، بحال كيزلق هذاك. قلنا ربما في الشتاء يبقاو شي طرفين يزلقوا، ما نعرف، ماشي متاكدين. ولكن هاد الكرات هيدا كبارين ديال السيما في الحاشية التروطوار مسطرين، هادو جاوني ما تما تا منظر، ماشي على قضية المنظر، يا ريت لو كان المنظر ماشي مهم، يعني الناس عيزلقوا عيعثروا فيهم وعي يطيحوا. عملوا شي حاجة اخرين مزيونين بحال ديك les bancs فين كيجلسوا ديال مرخمين وفي ال bleu ciel في الشيبي، الانسان ملي كيعيا كيجلس، يعني واخا هما يعني معدلين بالرخام وماشي واخا ما كاين مشكل، الانسان بالبروده يغطي ويجلس عليهم. هادوك عطاو واحد المنظر، يعني الانسان كيرتاح عليهم، ماشي بحال هادشي هذا على الكرات في الحاشية التروطوار باش يطيحوا عباد الله. هادوك الكرات كانوا خصهم يجيو مع الحيط les magasins باش حتى واحد ما يقيسهم باش يقطع باش يطيح ولا عملوهم على الحاشية التروطوار كلهم. طنجه شايفين، والناس اللي جاو طنجه وشافوا، يعني داكشي انا جاني خطير. اي والله، راه الانسان تيخمم في شمع يوقع، يعني ماشي غير اجي يعمل شي حاجات كتخسر عليهم الفلوس وكيديو بزاف ديال les frais وكيديو بزاف ديال الفلوس باش كيتعدلوا، وفي الاخر كيصدقوا يطيحوا عباد الله. ولا انا الراي ديالي هيدا، نتوما الناس طنجه ولا الناس اللي شافوا داكشي في طنجه يعطيو الراي ديالهم، واش انا عندي الحق ولا لا. انا زعما خرجت، كنخرجش بزاف، نهار اللي خرجت شفت داكشي ما جاني قبيح. يعني الانسان خصو يرد بالو بزاف، الانسان بعينو يرد بالو، ملي ما عندوش عينو مسكينه ولا ماشي بشي عكاز وباش يقطع هذيك حفيظ الله يعثر فيها، الله يحفظ الله يقلل العثرات، راه هي صعيبة. بغيت نشارك معكم الحديث، وهاد النقطة اثرت فيا بزاف. واخوتي خواتاتي، كنتمنى تعطيو الراي ديالكم في هذا الشيء، واش متفقين معايا ولا لا. راه طنجه بزاف ديال الاصلاحات عملوا زعما دازوا فيها. من بينهم كنت هضرت على سيدي في السوق، سيدي بوعبيد كان غزال، يعني من العهد جدودنا، وكانت واحد الشيء زعما كيفكرنا في الاجداد وفي الوالدين، ومزيون وفيه كلشي مجموع، يعني ما صغير ما كبير معاوض مقدود. دابا ردوا تما ديك ال parking وردوا داكشي كبير وداكشي يعني عادي جدا. مع ذلك واخا هيداك يعني ما فيش شي حاجة ما كنتعرضوش للخطر فحال هادشي اللي قلت لكم دابا. ديك الكوارات كبارين السيما مسطرين على الحاشية التروطوارات، هذيك جاتني زعما ما خصهاش تكون الصراحة قبيحة خطيرة بالنسبة للماره. خصو الانسان يكون بزاف vigilant، يعني يقظ بزاف، حاضر، يرد بالو بزاف باش يقطع. ايوا اخوتي، كنتمنى تكونوا بخير، وكنتمنى تشجعونا وتعطيو الراي ديالكم في هادشي، واش انا عندي الحق ولا لا. الى اللقاء، بسلامه.